حبة حبة نتدرج لين نوصل للاتحاد، لأن هني راح يصير الموضوع حامي. 70% جبنة. هذه وجهة نظري. لا لا لا، جبنة قالوها لي. الحين أنت تقول لي شبيب وحتى لا اشكال، حتى هذه حق نادي الكويت. دورة الخليج تعتبر عندنا الصراحة هي كاس العالم، عشان كذي احنا مراضين نتطور. شنو تسوي لي دورة الخليج؟ انا لو تحطني الحين مسؤول بالرياضة ما شارك بدورة الخليج. ونص الربع اللي تحطمون على نادي كاظمة هم كلهم وقت اللي نزلت فيه كلهم راحوا مع الطرف الثاني. بعدها اتصال هاتفي من شخصية بالنادي؟ لا، برا النادي. برا النادي. شو اقول له يا معود، هاك جواتي تقليد وزعوا على اللاعبين. قلت والله ما اوزعهم. هم ضد اتحاد الشيخ طلال في همجية. الشيخ طلال الفهد اشرس شخص اشتغلت معاه، ناقش جميع اللجان بادق التفاصيل. هو فاهم، شخصية رياضية فاهمه. يعني مهم ان انت تحط الاتحاد اللي يديره يكون شخصية رياضية فاهمه. احنا نبي نشارك في محافل صجيه. شاركنا وين؟ بطولة جنوب الاتحاد. الاتحاد يلام الاتحاد ولا رئيس الاتحاد؟ في منهم ما قدروا. ليش؟ لان بينهم واتسابات، عطني على مشعل، عطني على عبد الله، ما قدر يدير اللجنة، ما قدر لان اذوه. يمكن واحد من اللجنة مارست عليه المناقصه او شيء. بنتو، اي روي بنتو، المدرب الحالي روي بنتو، ايش رايك فيه؟ كله من التحكيم. انتقادات فاضية. انت كذي خذيت حق الحكم الكويتي. منو الحكم الكويتي؟ هو اللي يدير حق الاندية ويروح حق الاندية، يروح حق اعضاء الاندية النادي، ويروح المزارع مالت الاعضاء، ويروح لهم الشركات، ويروح لهم بيوتهم، ودمر سمعه الحكم الكويتي. انت على يعني شنو ترهبني وتخلي صحفيين يهددوني ويدقون علي؟ كاميرتكم تصيد، التليفون لو اوريك تصيد اتوقع. تصيد تصيد. ها بعدين اوريك. إيه.